وصولكم للمغرب؟ وتجمعنا شهر هاد الكره جمعتنا بحال عائله، بلاد كامل فرحوا معنا، حطينا ال maximum. بحال اللي قلت مرة اخرى، يسمحوا لنا على هاد جوج ماتشات الاخرين، بحق الدراري تقاتلوا، ما عندي ما نقول، وشفتوا والروح اللي عندهم، ماتوا على القميص ديال المغرب، وهذه اللي مهمه، الروح ديالهم. عارفين دابا ملي كيجيو يلبسوا هاد القميص يتقاتلوا، وهذا الشيء اللي كنا بغينا. واش انت لاباس؟ واش انت لاباس؟ واش انت ما فتيش حتى المربع ديال دارك؟ ما فتيش المربع ديال دارك وكتحاول انك تدوي على واحد المنتخب او على واحد الفريق او واحد الشعب اللي وصل للمربع الذهبي، بحكم اننا حنايا كنمثلوا الفريق ديالنا والفريق ديالنا كيمثلنا، donc الشعب المغربي كله وصل للمربع الذهبي، وانت لانك مقموع وغتبقى حياتك ديما مقموع ما فتيش المربع ديال دارك.